اي بس كون الحق اراجع، راح يبدا الامتحان. يلا راح يبدا الامتحان، ضم الكتب، يلا ابويا. اجي استاذ، خل اراجع بسرعة. ولك ايش جاي تسوي؟ ها جاي اراجع. شو تجيب هذا الكتاب؟ هات لي اياه. شو تجيبه؟ هذا الكتاب شوف. يلا بدأ الامتحان، لا حد يطلع كتابه. يلا بعد لا حد يحكي، توزعت الاوراق، هاك ورقتك. يلا جيب. ها خوش كلها سهلة الاسئلة. شنو؟ شنو هذا السؤال؟ شنو هذا من سؤال؟ شو راح احله؟ لا لا مستحيل يدور عليه 50 درجة. كان يدرون اسم الطلاب هذول. شنو هاي من الاسئلة؟ شنو؟ شو تريد؟ ترى ما غششك الاجوبة. ومن اين اجوبتك؟ ترى ما عرفتني؟ شنو؟ اينشتاين جابك هنا؟ شبيك لبيك، اينشتاين من الجاب عليك. وانت جاي هنا على مود تغششني الاجوبة؟ لا عشان اغششك الاسئلة. انا جاي اعطيك الاجوبة، يعني اساعدك. ايه كان هنا سؤال كلش صعب ما ادري شكو. اللي يقول اللي يريدون يرسمون الطلاب. يا حجي هو انا راح اساعدك. انا شلون نجحت؟ انا همين غششوني، قصدي ساعدوني جماعتي ونجحت. جماعتك قصدك يعني نيوتن وشي؟ ايش؟ لا تجيب طاريه، لا تجيب طاري نيوتن. اكره هذا موت من عنده. مرة عزمته على المطعم ما دفع الحساب، خلاني ادفعه. ومن يومها لحد الان انا ما حاكي. فلا تجيب طاريه قدامي، ترى اصير عصبي. المهم يلا انا عبالي صحبان انتم. المهم بس تقدر تغششنا هذا السؤال؟ لا. صدق تحكي عم قدامك ملك الرياضيات. يا خوش هذا السؤال كلش صعب، شو رايك شوفه؟ شو تجيب الاسئلة؟ هاي شنو سؤال؟ ما سامع بهيج سؤال اني، شنو السؤال هذا؟ عم هالسؤال صعب ولا ينحل؟ عن شنو هسه ما تعرف تحله؟ لا لا السؤال سهل بس شوية بصعوبة، هذا يراد لي 4 ساعات يلا ينحل، كلش صعب. شنو القصة يجون يرسمون الطلاب؟ سؤال خطير هذا اقل شيء 4 ساعات لو 5 ساعات يلا حله. دور على 50 درجة، اكو واحد يجيب لي سؤال 1 زائد 1، يجيب عقل 2 زائد 2، 3 زائد 3، شنو 1 زائد 1؟ شنو هاي الصعوبة؟ شنو هي؟ ادعو علماء خو ما علماء. شنو هاي قلم؟ هاك هذا القلم. شو جيبه؟ ها يلا خلينا نحل الاسئلة. خلينا نحل الاسئلة. السؤال الاول يقول انت عندك 300,000 و1520 تفاحة، اكلت 9، ايش قد بقى؟ سهل، اكيد يبقى 5 تفاحات يعني واضح. السؤال الثاني يقول 1 زائد 1 يساوي علامة استفهام، هذا خلينا نعرفه بعدين. السؤال الثالث يقول ارسم خارطة العراق، وهاي خارطة العراق رسمتها، هسه بقى بالسؤال الاخير. شنو القصة؟ هذا السؤال ولا يريد ينحل، جربت وياه كل الطرق، ادري شنو هي. حجي هذا سؤالك راح يبقى لغز على البشرية كلها. هاك الورقة وهاك القلم. وليك اينشتاين جاي يسوي؟ جاي تغششه؟ صدقني استاذ ما قال له غششه، صدقني انا ما اعتقد، صدقني. شنو هو منو مودع عليه؟ غير هو انت اللي جيتني. صدقني استاذ هو اللي ودع علي، والدليل اللي هاك شوف طلعت شواربي. افتح ايدك، افتح ايدك يلا بسرعة، لا تظل تبكي، عيب، تعرف انت عالم شي سحيب قمت تبكي. يلا افتح ايدك يلا. كله من وراك. وين شو علي؟ هو انت خلصت الدنيا، اينشتاين وما اينشتاين. طلعت كل شي ماكو، عالم شي سحيب. يلا افتح ايدك ولا تطول يلا. لا تضربني. يلا عم بعد تتأدب. ليه ضربتني؟ يا عبد الحشر. وانت قمت تغش مو؟ راح يجيك العقاب. هذا الشيء راح تندم عليه طول حياتك. صدقني استاذ وجاني. لا لا. وجيب ورقتك. يلا صححت ورقتك وراح اراويك اجوبتك. ها خوش، وش قد مطلع؟ مبروك مطلع 10 من 100. هل جاوبت زين انا؟ كم جاوب زين؟ بس السؤال الاول مجاوبه. قال لك انت عندك 301,520 تفاحة، اكلت 9، قد بقى؟ مجاوب 5 صح. السؤال الثاني قال لك 1 زائد 1 ايش قد يساوي؟ ما مجاوبه. والسؤال الثالث قال لك ارسم خريطة العراق، راسم له هاي شنو؟ ما افتهمته. ها، وماخذ طبعا 10 من 100. اصلا هاي زيادة من الدرجات، لازم تشكرني. لا. يلا بعد، واقول لك احسن بعد لا تمتحن، لان اجوبتك ما شاء الله كلها تعبانه. يلا bye bye.